اليوم كثير مبسوط فيك. بعدك مشاغبه بولا؟ مشاغبه انت؟ انا مشاغبه ايه، يعني مشاغبه محل ما لازم اكون مشاغبه، مش انه بس تشاغب. لا بس okay، بس واحد مشاغب مطرح ما لازم يكون مشاغب، بس انا الشغب كمان جزء من caractère ي. هلا انت caractère ولا شيء ثاني؟ ما بعرف. شو انا؟ caractère، شيء على نفس الوزن يعني، ما بعرف اذا بينقال. بس هيدي oh my God لازم يلبك فيها، ما تطلع مني انا. هي قصدها caractère. كيف عرفت؟ ولا لا ما بقبل ولا كل هالغنج اللي غنجتك اياه فت علي قواص؟ لا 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 ابدا، caractère ومش بالخي ابدا. لا caractère ك انت يعني، انت من انت وصغيره مشاغبه؟ ليك انا كنت ايه في يعني كنت عذبها لامي. لا كنت مشاغبه ايه، ما في شك.